الو. الو، مساء الخير. مساء الورد يا قلبي انت. شلونك حبيبي؟ تمام الحمد لله، انت شلونك؟ شنو اخبارك؟ الله يخليك، فدوى قلبك استاذ. الله يسلمك ويخليك، من وياي؟ غين. غين. من بغداد. من بغداد، اي يا غين. استاذ مهند، احب بنيه صار 7 سنوات. 7 سنوات. وحرت شلون بعد يعني اسوي لها. صارحتها يا أستاذ. بهاي المسألة؟ يعني عندكم علاقة حب لو شنو هسه؟ في عندنا علاقة حب، انا وياها 7 سنوات. حلو. وتقدمت لها مو كامل مرة، تقريبا 150 160 مرة. اي، وشنو اللي سبب الرفض؟ ابوها ما يرضى يتبني. ليش؟ يقول لي اسباب انه انا ما انت ابو مشاكل. اقول له شنو المشاكل؟ يقول لي انت عصبي. قلت له ليش؟ قال لي البنية انخطبت وانت وقفت بطريقها. قلت له اريد ودزيت ساده ودزيت شيوخ ودزيت اهلي ودزيت عالم غربه ودزيت حتى خوالها للبنيه. اي. يقول لي لو تبقى انت اخر انسان بالدنيا ما انطيك. يقول لي اذا يجيني شخص بربع مواصفاتك انا انطيك. قلت له يعني شنو اللي قصور؟ حاله مادية؟ يقول لي لا، حالتك المادية انت كل زينة. ولد شاب مكون روحك من عملك من سيارة من بيت من كل شيء. قلت له لا، شنو المانع؟ يقول لي انا ما انطيك. والبنية كانت تريدني، يعني لما انت تعرف هذا الشيء استاذ، يعني لما واحد يرفض تصير عنده اندفاع اقوى. طبعا. بالاخير البنية قامت تقول ما اريدك بكل فخر الاعصاب. ارجع افرد ارتاح ما اقدر. يعني هسه حتى البنية ما تريدك، مو؟ استاذ. اقول لك يعني ساعات البنية ما تريدك. إيه، هسه البنية قامت تقول لي ما اريدك بكل برد اعصاب. لا اقدر انام، لا اقدر اكل، لا اقدر اشتغل، محلي يعني ساد، تفكيري كله بيها، اهلي متاذين بسببي. وصلت الحالة يعني اني قمت اترجى لابوها. يعني اللي نزلت دمعت والدمعة غالية استاذ، نزلت قدام ابوها وما انطاني. اللي سويت المستحيل من مشاكل، كل شيء سويت. زين، بعدك على تواصل ويا البنية؟ البنية لا ابتعدت عني كلش، قامت تبتعد. يعني استاذ انت بيوم وليلة وشخص يقول لك انا ما اريدك، بعد لا تخابرني، بعد لا تريدني، لا تتصل علي. فجأة قال لك بعد ما اريدك. تتوقع هذا من مشاعرها لو من ضغط اهلها برايك؟ ما اعرف، يعني كانت قبل تجيني يعني من اتقدم له ويقولوا لي ماكو، ترجع تخابرني تبكي تقول لي انا ابقى وياك، انت تبقى وياي. بالاخير يعني جت بكل برد اعصاب تقول لي انا دفعت كفارة عن عهد اللي بيني وبينك، لان انا وياك متعاهدين ابو فاضل انه احنا ما نتفارق، متعاهدين بالقران انه انا وياك ما نتفارق، انا قمت ادفع كفارة عنهم. وصلت تريد رأيي؟ 100% متأذي كلش. إصرارك وتمسكك تستحق امرأة أخرى، فشوف شوف المرأة اللي تستحق هذا الإصرار والتمسك. سعيد جدا باتصالك ويا مليون هلا ومرحبا.